بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم تالتة اعدادي. ان شاء الله النهارده هنبدا اول حصه في ماده الجيومتري، واللي بتبدا بحساب المثلثات، وده امتحانه ان شاء الله بيبقى داخل امتحان الجيومتري، بعد كده بيبدا يستقل في اولى ثانوي. ما تنساش تدعمنا بلايك وشير وسبسكرايب في القناه عشان نستمر في شرح رياضيات تالتة اعدادي لغات. النهاردة إن شاء الله هناخد أول حصة في حساب المثلثات، اللي هي بتتكلم على المين trigonometric ratios. هتدرس الساين والكوساين والتان، ازاي تجيبهم بالنسبة للأكيوت انجلز لو كان عندك right angled triangle. أول حاجة بنتكلم عليها الانجلز لما تقيس الميجر بتاعها بتستخدم البروتراكتور. طب اليونتس بالنسبة للانجل طبعا كلنا عارفينها اللي هي الديجريز، اللي هي بتبقى علامتها عبارة عن مسكول صغيرة. بنعتذر عن الصورة علشان الكتاب بتاعنا للأسف الكتابة فيها باهتة شوية. أو بعد كده بتدرس المينت بتبقى شرطة صغيرة، بعد كده بتدرس السكند بتبقى شرطتين. فور اكزامبل لو أنا عايز أقرأ الأنجل اللي قدامي دي 85 degrees 38 minute 8 seconds، ده تقدر تقراها بالشكل ده. طيب بس في ايه الجديد علينا؟ الجديد علينا ان احنا هنستخدم الكالكوليتر عشان نحول لما يكون عندنا degrees ومينتس وسكند، ازاي نحولها تبقى degrees بس. وده الاكزامبل الاولاني معانا. الاكزامبل التالي لما يكون عندك degrees ازاي تحولها لديجريز ومينتس وسكندز، وده الاساس. يعني بعد كده يفضل دايما لما نيجي نكتب الانجل بنكتبها بالديجريز والمينتس والسكندز. خلاص احنا كبرنا، زمان كنا بنكتبها بالديجريز بس. فالاكزامبل اللي قدامنا ده مش مفيد قوي. ليه؟ لان هو بيعمل الحاجة بتاعت زمان، اللي هو لما يديك ديجريز ومينتس وسكندز تقوم انت تحولها لديجريز بس. لكن المفترض انك انت دايما تكتب الانجل الموجود عندك باستخدام الديجريز والمينتس والسكندز، ده الاساس معانا. وبالتالي الاكزامبل التاني هتلاقيه اهم من الاكزامبل الاولاني. طيب ازاي نستخدم الكالكوليتر اللي قدامنا دي في حل الاكزامبل الموجود عندنا؟ اول حاجه 76 degrees 16 minutes، أنا عايز أكتبها in degrees بس، وده عنوان السؤال. write each of the following angles in degrees، يعني تحولها لديجريز بس. كل اللي عليك هتكتب 76 على الشاشة 76، وبعدين عندنا هنا مفتاح كومات. المفتاح ده بنستخدمه للديجريز والمينتس والسكندز. هضغط مفتاح كومات، بعد كده اكتب 16 عادي جدا واضغط نفس المفتاح اللي هو كومات، وبعدين هضغط ايه؟ بعدين هضغط equals. لما اضغط equals هتلاقيها اتكتبت لك تحت. على طول انت عايز تكتبها in degrees، كل اللي عليك just مستر انك تعمل كليك على اس دي. لما تعمل كليك على اس دي اتحولت لك على هيئة fraction، بس الفراكشن ده بنسميه improper fraction. its numerator is greater than its denominator. في الحالة دي لازم تحولها تبقى يا إما تكتبها في الصورة decimal يا إما تكتبها في صورة mixed number. الناس بتفضل دايما الميكسد نمبر. طب ازاي تحولها للميكسد نمبر؟ باستخدام الكالكوليتر. كل اللي عليك هتضغط مفتاح شيفت وبعدين مفتاح اس دي، هتلاقيها اتكتبت لك في صورة ميكسد نمبر. يعني 76 عندي degrees 16 minute is equal to 76 and 4/15 degrees. يبقى انا كده باستخدام الكالكوليتر قدرت اكتبها في صورة degrees بس. يبقى هكتب كده is equal to 76 and 4/15 degrees. يبقى كل الخطوات احنا عملناها باستخدام الكالكوليتر. بالنسبة للإكزامبل التاني كل اللي عليك هنكتب برضو نفس الخطوات. 45 degrees هكتب 45 وبعدين مفتاح كومات، بعد كده هكتب 3 وبعدين كومات، بعد كده 56 وبعدين كومات. كده أنا كتبتها. عندي degrees، عندي minutes، عندي seconds.
وبعدين هضغط equals هلاقيها اتكتبت لي تحت. هضغط مفتاح SD، خد بالك اتكتبت في صورة fraction وهتلاقيها improper fraction. بعد كده هتضغط shift وبعدين SD بنفس الاسلوب هتلاقيها اتكتبت لك في صورة degrees. يبقى اصبح عندي measure of this angle is equal to 45 degrees وبعدين عندي 59 over Mr. Watt over 900 واكتب علامة الديجريز. ممكن تكتب علامة الديجريز عليها بس، يعني ممكن تشطب على دي. طيب تعال نشوف الاكزامبل اللي معانا اخر اكزامبل او فاضل دبل اكزامبل موجودين عندي 85 degrees وبعد كده 38 minutes. يبقى انا هكتب كده 85 معلش عشان الصورة بس تبقى واضحة معانا 85 degrees وبعدين 38 minutes 38 minutes وبالراحة على ميلي عشان اتأكد ان انا كتبت الديجيتس صح على الآلة. وبعدين عندي 8 seconds وبعدين هضغط equals نفس الحكاية وبعدين هضغط مفتاح shift ومفتاح SD علشان تطلع لي في صورة mixed number زي ما انتم شايفين. ممكن تقلبها لو ضغطت على SD هتطلع لك برضو في صورة ديسمال، بس معظمنا ما بيحبش صورة ديسمال هنا، يعني نضغط shift وبعدين مفتاح SD. طلعت لي 85 degrees يبقى هكتبها على طول، هقول له كده is equal to 85 degrees and 143 over 225 يبقى انا كده كتبتها in degrees. اخر اكزامبل معانا بيقول لي 65 degrees يبقى انا هكتب 65 وبعدين كومات، بعد كده 26 كومات، اخر حاجه 43 seconds يبقى 43 كومات. هضغط equals هلاقيها اتكتبت لي تحت. انا لو ضغطت مفتاح SD هتتقلب على طول تبقى decimals. طب لو ضغطت shift وبعدين SD برضو طلعت ما اتغيرتش او ادتني decimals برضو. يبقى لو ادتك decimals مفيش مشكلة، ممكن تكتبها في صورة decimals، يبقى على طول is equal to 65.44. لو انت عايز تستخدم الراوندنج او الابروكسيميشن برضو مفيش مشكلة. لو انا عايز اعمل approximation to the nearest two decimal places هبص لل5 يبقى ال4 هتتغير هتبقى 5 يبقى is equal to 65.45 degrees. بكده يبقى انت قدرت تستخدم الكالكوليتر عشان تحول من degrees ومينتس وسكندز لديجريز بس. تعال نشوف الاكزامبل التاني اللي انا هستخدم فيه برضو الكالكوليتر عشان نحول العكس من degrees لديجريز ومينتس وسكندز، ودي الأهم عندي. Next exercise write each of the following angles in degrees, minutes and seconds. طبعا هي محطوطة هنا in degrees، انت عايز تحولها in degrees, minutes and seconds. كل اللي عليك انك هتكتبها على الكالكوليتر زي ما احنا شايفين. يبقى انا هكتب 34.6، هكتب كده 34.6 كده هي مكتوبة in degrees، وبعدين هضغط مفتاح كومات او هضغط equals مفيش مشكلة، وبعدين اضغط مفتاح كومات هلاقيها اتكتبت لي in degrees, minutes and seconds. يعني ال is equal to 34 degrees، يعني هكتبها كده 34 واكتب علامة الديجريز، وبعدين عندي 36 minutes وبعدين عندي 0 seconds. ممكن تهمل الزيرو مفيش مشكلة. اللي بعدها زيها تمام، عندي كام ديجريز 78.08. كل اللي عليك انك تكتب 78.08 وبعدين هتضغط equals وبعدين مفتاح كومات، اتحولت على طول لديجريز ومينتس وسكندز. طبعا is equal to 78 degrees، يبقى انا هكتب كده 78 degrees and 4 minutes and 48 seconds. طبعا كل ده باستخدام الكالكوليتر. اللي بعدها برضو زيها مفيش مشاكل، عندي 56.18 يبقى انا هكتب 56.18 وبعدين اضغط equals وبعدين اضغط كوماند، اتحولت عندي 56 and 10 minutes and 48 seconds. يبقى is equal to 56 degrees 10
minutes 48 seconds. يبقى أنا كده قدرت أحول من degrees لديجريز ومينتس وسكندز. خد بالك إن ده الإكزامبل الأهم. خلاص ما تكتبش أي أنجل موجودة عندك، ما تكتبهاش in degrees بس، لازم تكتبها in degrees minutes seconds. لازم تعود نفسك على كده. طبعا أنت مش بتتعب خالص، أنت بتستخدم الكالكوليتر بتحل لك كل المشاكل اللي ممكن تقابلك. next exercise مهم جدا. ليه؟ بيربط لي الحاجات اللي احنا اخدناها في المرحلة الابتدائية، وكمان بيربط لي معلومة مهمة جدا اخدناها في اولى اعدادي. طبعا كلنا عارفين what is the meaning of two complementary angles. ال complementary angles دول two angles their sum is equal to 90 degrees. طبعا لما يديك ratio between two numbers or two angles دايما تفترض الريشيو دي 3 to 5. على طول هنفترض ان الاولاني is equal to 3x والتاني 5x. فالاكزامبل الموجود عندي وهتلاقيه موجود برضو في الاختبارات if the ratio between two measures of two complementary angles is a ratio of 3 to 5. يبقى انا هفترض ان الانجل الاولانيه 3x والانجل الثانيه 5x. بيقول لي find the value of each one by circular measure. circular measure اللي هو قصده انك انت هتجيبها باستخدام المينت والديجري والسكند. كل اللي عليك انك انت هتفترض، هتقول له كده suppose، هتفترض or let، ممكن تستخدم الكلمتين. first angle هقول له كده first angle is equal to 3x. طيب والsecond angle is equal to 5x. كل اللي عليك هما two complementary angles، يبقى هتقول له since the two angles are two complementary angles. ممكن ما تكتبهاش، ممكن تكتب الايكويشن على طول. then على طول 3x plus 5x is equal to 90 degrees. كل اللي عليك 3 plus 5 is equal to 8. دي بنسميها collect like terms. 8x is equal to 90. How can we find the value of x? Just divide both sides by 8 اللي هي بنسميها coefficient of x. يبقى على طول ال x is equal to 90 divided by 8. يبقى ال x is equal to، ممكن تعمل simplify هنا مفيش مشكلة، divided by 2 يبقى 45 over 4. دي الفاليو بتاعت ال x. خد بالك بقى الفيرست انجل احنا قلنا قبل كده is equal to 3x. طيب يبقى 3 times الفاليو دي اللي هي 45 over 4. طيب السكند انجل نجيبها بالمرة. second angle is equal to 5x، يعني 5 times 45 over 4. خد بالك بقى انت لحد كده هتستخدم الكالكوليتر. خد بالك ان هو عايزك باستخدام السيركولار ميجر، يعني هتستخدم انت حضرتك الكالكوليتر عشان تحسبها بالديجري والمينت والسكند. انا عندي الكالكوليتر، كل اللي عليك انك تستخدمها بس علشان تحسب الفاليو بتاعت الانجل الاولانيه والفاليو بتاعت الانجل الثانيه. الفاليو للاولانيه هتكتب انها 3 times، وطبعا كلنا عارفين علامه الفراكشن لاين مفيش مشكله. 45 over 4 هكتب 45 وبعدين انزل تحت اكتب 4 وبالراحه على لك عادي مفيش مشكله، وبعدين هتضغط equals. طبعا ده باستخدام ايه؟ باستخدام الديجريز بس. كل اللي عليك انك عشان تحولها لديجريز ومينتس وسكندز جاست اضغط على الكومات كده. طبعا طلعت لي كام؟ طلعت لي 33 45. يبقى كل اللي عليك هتكتبها، هتبدا تكتب 33 degrees 45 minutes. 45 minutes، المينتس علامتها شرطه خد بالك. طيب عشان تجيب الانجل اللي بعد كده برضو نفس الحكايه. 5 times 45 over 4 هضغط كده 5 times علامه الفراكشن لاين 45 over 4. 45 معلش الكتابه مش ظاهره علشان هي الكتابه على الشاشه. 45 over 4. طيب وبعدين هضغط equals وبعدين هضغط مفتاح كومات، هتطلع لي على طول 56 degrees and 15 minutes. 50 هكتب كده 56 degrees and 15 minutes.
طيب في طريقة تانية علشان تجيب الانجل اللي هي التانية اللي موجودة عندي. طب ازاي؟ هما الاتنين two complementary angles، ودي معلومة هو اداها لي في السؤال. two complementary angles معناها ان هما two angles their sum is equal to 90 degrees. انت جبت واحدة اللي هي الاولانية طلعت عندك ب 33 degrees and 45 minutes. عشان تجيب التانية تعمل ايه؟ just subtract from 90 degrees. يبقى خد بالك من النوت دي، بعض الناس بتستخدمها ما بيحبوش يستخدموا دي. يبقى هتقول له كده second angle، ممكن نكتبها هنا تحت مفيش مشكلة، is equal to 90 degrees minus 33 degrees and 45 minutes. تعال نشوف is equal to 1. طبعا انت مش هتتعب في الكلام ده، ليه؟ لانك انت تستخدم الكالكوليتور، برضو نفس الحكاية. هكتب 90 واكتب علامة كومات، يبقى انت كده كتبت 90 degrees وبعدين ماينس الانجل دي 33 and 45، يبقى هضغط 33 وبعدين كومات وبعدين اكتب 45 وبعدين كومات وبعدين اضغط equals. طلعت لي زي ما انتم شايفين 56 degrees and 15 minutes اهي، 56 degrees and 15 minutes. هتلاحظوا ان احنا كنا جايبينها اهي 56 degrees and 15 minutes. يبقى المسائل دي دايما يكون معاك الكالكوليتر، ايا كان نوع الكالكوليتر هتعرف تشتغل عليها لوحدك. حاول تجرب فيها لان كبار ما يعرفوش برضو، يعني مش كلنا بنعرف كل الحاجات الموجودة في الكالكوليتر، واسعة جدا وفيها معلومات كتيرة وبتقدر تعمل بيها حاجات كتيرة، بس احنا نعرف بس اللي موجود علينا نقدر نشتغل بيها برضو مفيش مشكلة. بتسهل لي الموضوع وبتسهل لي العملية وبتخليني نحل بسرعة ومتاح استخدامها برضو في الاختبارات. next exercise زي الاكسرسايز اللي فات، بس هنا بناخد ريليشن تانية اللي هما two supplementary angles. طبعا supplementary angles معناها ايه؟ معناها their sum is equal to 180 degrees. يبقى كل الحكاية هو مديني نفس الريشيو، يبقى انت برضو هتعمل برضو let الفيرست angle، كلنا عارفين الفيرست angle is equal to 3x نفس الفرض اللي فات. طيب والسكند angle معلش نكتب شوية، second angle is equal to 5x. هما الاتنين عندك الاكس ده يهمني ان انا اعرف الفاليو بتاعه. هو عندك هنا كاتب لك two supplementary angles، يبقى their sum is equal to 180 degrees. يبقى هتكتب كده since the two angles are two supplementary angles خلاص، يبقى انا هكتب their sum is equal to 180 degrees. يبقى انا هكتب كده 3x plus 5x is equal to 180 degrees. كل اللي عليك يبقى 5x او 8x سوري 8x is equal to 180 degrees. عشان تجيب ال value of x هتعمل divided by 8، يبقى عندي ال x is equal to 180 degrees divided by 8. كل اللي عليك هتعمل simplify مفيش مشكلة. لو خدت الصورة دي 180 divided by 2 is equal to 90، وعندك 8 divided by 2 is equal to 4، هما برضو ما زالوا is divisible by 2. 90 divided by 2 is equal to 45 و 4 divided by 2 is equal to 2، يبقى 45 over 2. يبقى خلاص الفيرست انجل نفس الحكاية هنجيبها باستخدام الكالكوليتور زي ما اتفقنا. 3x يعني 3 times ال value of x اللي هي 45 over 2 45 over 2 وتجيبها degrees minutes and seconds. برضو second angle is equal to برضو 5x يبقى 5 times 45 over 2، وهنجيبها برضو باستخدام الكالكوليتر زي ما اتفقنا. كلنا عارفين نقدر نشتغل على الكالكوليتر بكل سهولة. عندي الكالكوليتر ونبدأ نجيب أو نحسب الأنجل الأولى والأنجل الثاني. هكتب 3 times واكتب fraction line مفيش مشكلة. 45 over 2 هكتب 45 over 2 اللي هي 22.5 ممكن تستخدمها برضو over 2 وبعدين اضغط equals وبعدين هضغط على طول مفتاح كومات، يبقى 67 and 30 minutes. يبقى هكتب كده 67 degrees and 30 minutes. طيب اللي بعده برضو هتروح لل 5 times fraction line وهكتب 45 وبعدين over
2 وبعدين equals وبعدين برضو هضغط كومات، هتتحول لي ل 112 and 30 minute، يبقى 112 and 30 minute. طيب في طريقة تانية برضو عشان تجيب السكند انجل، هما الاتنين two supplementary angles. معنى كده انك انت their sum is equal to 180 degrees. انت جبت واحدة ب 67 30، ازاي تجيب التانية؟ كل اللي عليك just subtract from 180 degrees. ممكن تعمل تشيك باستخدام الكالكوليتر، هتكتب 180 وبعدين تضغط مفتاح كومات وتكتب ماينس وتكتب دي 67 وبعدين اضغط كومات، بعد كده عندي 30 وبعدين هضغط كمز برضو مفيش مشكلة واضغط equals، هتطلع لي على طول 112 and 30، يبقى مكتوب عندي 112 and 30. يبقى انا كده اتأكدت من حلي ان انا جبت السكند انجل والفيرست انجل الاتنين مظبوطين وباستخدام الديجريز والمينتس. ليه؟ لان هو قال لك هنا by circular measure. next exercise نفس الاكسرسايز اللي فات واللي قبله، بس هنا بيختبرك في معلومة مهمة جدا، ان الانجل sum of any triangle is equal to 180 degrees. بندرسها من جريد 4. بيقول لي if the ratio between the measures of the triangle is a ratio 3 to 47، يبقى هتفرض الاولانية ب 3x والتانية ب 4x والتالتة ب 7x. كل الحكاية عشان تجيب الميجر اوف each angle، كل اللي عليك انك انت هتكون equation. الايكويشن كلنا عارفينها، الانجل sum of any triangle is equal to 180 degrees. يبقى انت هتفترض كده، هتقول له let the measures of the three angles are على طول 3x 4x and 7x. كل الحكاية الانجل sum of any triangle equals 180 degrees, then we can write 3x plus 4x plus 7x is equal to 180 degrees، ودي الريليشن الأساسية اللي هي بتحل لي السؤال. 3 plus 4 is equal to 7 7 plus 7 is equal to 14، دي اسمها collect like terms. يبقى أصبح عندي 14x is equal to 180 degrees. To find the value of x, just divide both sides by 14. يبقى على طول ال x is equal to 180 degrees divided by 14. ممكن تعمل لها simplify مفيش مشكلة، divided by 2 هيبقى عندك 90 over 7. 90 over 7 يبقى خلاص أنا أقدر أجيب الفيرست أنجل بكل سهولة is equal to، خد بالك 3x يعني 3 times 90 over 7، وهتجيبها برضو بالديجريز والمينتس والسكند. السكند انجل كلنا عارفين second angle is equal to، طبعا احنا فرضنا هنا ب 4x يبقى 4 times 90 over 7. بالنسبة للثيرد انجل برضو هتتبع نفس الخطوات is equal to 7x يبقى 7 times 90 over 7، ونكملها باستخدام الكالكوليتر. طبعا ما تنساش هتبقى بالديجريز والمينتس والسكندز، هتحاول تكملها بنفسك باستخدام الكالكوليتر بنفس الخطوات اللي فاتت. قبل ما ندخل في الترايجونومتريك ريشيوز لازم نراجع البيثاغوران ثيرم اللي احنا درسناها قبل كده، او بيثاغورس ثيرم اللي هي نظرية فيثاغورث. نظرية فيثاغورث طبعا بتستخدم في الرايت تراينجل. لما يكون عندي رايت تراينجل في مسميات لازم نكونوا عارفين. عندك هنا سايد وهنا سايد، دول الاتنين بيكونوا لي الرايت انجلز اسمهم تو ليجز. طيب امال اكبر حاجة اسمها ايه؟ اسمها هايبوتنيوس. يبقى انت عندك تو ليجز اند هايبوتنيوس. لما يكون عندي معلوم التو ليجز وطالب الهايبوتنيوس، كل اللي عليك بتعمل 3 حاجات. اول خطوة بتعمل سكويرنج للتو ليجز او للتو لينث الموجودين عندك، بعد كده بتعمل ادنج وبعدين بتاخد السكوير روت. يعني اقدر اقول ان الاكس از ايكوال تو، هعمل سكويرنج ل 3 وسكويرنج لل 4 وبعدين اعمل بلس. سكويرنج ل 3 از ايكوال تو 9، يبقى انا هكتب كده اكس از ايكوال تو سكويرنج ل 3 از ايكوال تو 9. هكتب بسرعه، ممكن بعض الناس تقول لك 3 سكويرد، لكن هنا انت مش مطالب انك تكتب بالتفصيل الممل. يعني انت لو عارف اصلا 3 4 دي هتطلع 5، لو عارف ان هي على طول 5 يبقى ممكن تستخدمها مباشرة مفيش مشكلة.
بلس 4 سكويرد is equal to 16 وبعدين هتاخد الروت. يبقى ال x is equal to root 25. 16 plus 9 is equal to 25 يبقى ال x is equal to 5 سنتيمتر زي ما معلوم قدامك. طيب لو كان عندي الهايبوتنيوس وكان عندي ليج وليج مجهول، كل اللي عليك انك هتعمل برضو سكويرنج، بس في الحالة دي هتعمل سبتراكت. يعني هقول له ال x is equal to ال x هنا ليج، يبقى سكويرنج لل 10 هتبقى 100 وسكويرنج لل 6 هتبقى 36. خد بالك هتعمل سبتراكت وبعدين هتاخد الروت. خد بالك بقى 100 minus 36 is equal to 64. يبقى ال x is equal to root 64. root 64 is equal to 8. يبقى ال x is equal to 8 سنتيمتر. يبقى على طول دي هتطلع ب 8 سنتيمتر. اللي بعدها خد بالك المجهول عندي hypotenuse اللي هو أكبر حاجة. طبعا ده بيكون opposite للرايت انجل، ما تنساش الحتة دي مهمة جدا. يبقى ال x is equal to هتعمل squaring يبقى 1 plus 1. يبقى 1 plus 1 is equal to وبعدين هتاخد روت. يبقى ال x is equal to root 2. اللي زيها اللي بعدها برضو زيها، بس هنا انا مجهول عندي ليج. يبقى عشان اجيب الفاليو بالنسبه لاكس هعمل سكويرنج وبعد كده هعمل سبتراكتنج. يبقى سكويرنج لل2 هتديني 4 وسكويرنج لل1 هيديني 1. 4 minus 1 وبعدين اخد الروت. 4 minus 1 is equal to 3. يبقى اصبح is equal to root 3 سنتيمتر او اليونت الموجوده عندي في السؤال. علشان نحل اي سؤال في خاص بالترايجنومتريك ريشيوز، خد بالك لازم يكون عندك رايت تراينجل. الرايت تراينجل ده لازم يكون معلومة عندي الثري سايدز الموجودين في الرايت تراينجل. فكرة أساسية، ما تقدرش تحل أي سؤال إلا لازم يكون عندك الثري سايدز موجودين ومعلومين عندنا. فلو مش معلومين هنستخدم البيثاغورس ثيرم او البيثاغورن ثيرم علشان نجيب الثيرد سايد. طبعا هو بيديك 2 بس وبيبقى فيه 1 مجهول، يبقى ما تنساش لازم يكون معلوم عندك. بعد كده بنطبق الرولز اللي احنا هناخدها حالا عشان نحل اي سؤال. الرولز اللي قدامنا دي لازم نحفظها. طب احنا بنحفظها بايه؟ نحفظها بالصورة اللفظية اللي قدامنا دي او الويرد فورم اللي قدامنا دي. احنا عندنا 3 ريشيوز. اول ريشيو اسمها ساين، تاني ريشيو اسمها كوساين، تالت ريشيو اسمها تانجنت. تاني ساين كوساين تانجنت. التانجنت بنختصرها لكلمة تان. طيب بالنسبة للتراينجل الموجود عندي، انت بتجيب الريشيوز دي لإيه بالظبط؟ لأنجل بس هتكون أكيوت. انت لو عندك رايت انجل تراينجل هتلاحظ ان انت عندك الانجل دي هتلاقيها رايت. طيب what are the types of A and C؟ هتلاقي two angles التانيين هتلاقيهم دايما acute. يبقى ال A وال C الاتنين دول acute angles. ما تنساش دي الفكرة الأساسية اللي احنا بنشتغل عليه. يعني عمره ما هيطلب منك الساين ولا الكوساين ولا التان للبي مثلا. لو انت عندك البي دي رايت دايما يسألك على الاي او السي. طيب احنا بنحدد اي انجل فيهم. طبعا الوضع البسيط اللي هو وضع السي. لما هنشوف الانجل سي اللي انا وريته لك ده، احنا شغالين هنا على السي. لو الانجل اتغيرت الوضع ده بيتغير، ولكن المسميات تزال ثابتة. انا عارف ان الموضوع صعب من غير اكزامبل، بعد ما تاخد الاكزامبل هتلاقي الموضوع سهل جدا. انت بتحدد السي وتسأل نفسك الساين is equal to what؟ opposite over hypotenuse. يبقى دي معناها ratio between two length. يبقى ده تعريف اصلا الترايجنومتريك ريشيو. يعني تعريف الساين ايه، تعريف الكوساين ايه، تعريف التانجنت ايه. دي معناها ratio between two length in right triangle. يعني هيكون عندك two length في right triangle. هتجيب الريشيو between them. لما تجيب الريشيو between them معناها انك بتقول الفيرست over the second وبتكتبها in the simplest form، يعني بتعملها معاملة الفراكشنز. ودي المفاهيم اللي احنا درسناها قبل كده في جريد 6. وبالتالي بنقول opposite over hypotenuse. طب ايه كلمة opposite وايه كلمة hypotenuse وايه كلمة adjacent؟ كلمة hypotenuse دي مش جديدة علينا. الهايبوتنيوس هو
اللي بيبقى opposite للرايت انجل. يعني الهايبوتنيوس في التراينجل اللي قدامي ده هو AC وده ثابت ما بيتغيرش، لكن اللي بيتغير عندي هو الاوبوزيت والادجيسنت، بيتغير حسب تغيير الانجل. انا هتكلم على الانجل سي. الانجل سي اهي، لو انا عايز الساين الاوبوزيت اوفر هايبوتنيوس يبقى هاخد الاوبوزيت اللي قصادها اوفر هايبوتنيوس اللي هو بيبقى عندي اكبر حاجه في التراينجل، يبقى AB over AC. لو انا عايز اكتبها AB over AC. طيب بالنسبه للكوساين عشان ما اطولش عليك، adjacent over hypotenuse، يعني اللي جنبها adjacent يعني مجاور جنبها over hypotenuse. يبقى طب الادجيسنت عندي ايه اللي هو BC over AC، يبقى انت لازم تحفظها زي ما هي كده. طيب انا هنا مش بركز ان انا احفظ A BC over AC، انا بحفظ الصورة دي اللي هي adjacent over hypotenuse. ليه؟ لان اصلا المسمى ممكن يتغير، يعني التراينجل ممكن اديهولك ABC، ممكن اسميه بعد كده XYZ، ممكن اسميه BRS and so on. يبقى المسمى بيتغير، يبقى احنا دايما بنركز على اللفظ او الصورة اللفظية. بالنسبة للتانجنت is equal to opposite over adjacent. طب انا عندي C، الاوبوزيت عندي AB، طب الادجيسنت عندي BC، يبقى AB over BC. طبعا احنا بنركز على المسمى اللي هو موجود عندي. يبقى ما ننساش ان الساين is equal to opposite over hypotenuse، cosine is equal to adjacent over hypotenuse، tangent is equal to opposite over adjacent. خد بالك ان الساين والكوساين الاثنين عشان ما تتلخبطش انك بتعمل divided by the hypotenuse، انما التانجنت او التان ما فيهاش hypotenuse، opposite over adjacent. تعال نشوف example والكلام هيكون اسهل على الاكزامبل ان شاء الله. اول اكزامبل معانا بيقول لي in the opposite figure، طبعا مديك التراينجل XYZ، طبعا is right angled triangle at Y، يبقى في الواي يبقى خد بالك هو هيسألك على Z والاكس in which XY is equal to 8 cm، يعني ال XY ب 8 cm and XZ is equal to 17 cm. زي ما اتفقنا هو بيدوك 2 sides بس، وبعد كده بيطلب منك الثيرد سايد انك تجيبه. لو انت حافظه ممكن تشتغل على طول مباشرة. طب تعال نشوف الزي واي هجيبه ازاي. الزي واي ده هتلاقيه ليج وليس هايبوتنيوس، يبقى انت هتعمل سكويرنج وهتعمل سبتراكتنج وبعدين بتاخد الروت. طبعا انا هكتب كده واي زي is equal to، هعمل سكويرنج ل 17 طبعا هتديك 289. طبعا تكون حافظ الحاجات المشهوره، لو مش حافظ استخدم الكالكوليتر زي ما هوريك دلوقتي. ماينس 8 سكويرد is equal to 64، وبعدين هاخد سكوير روت. طبعا احنا لما يكون عندنا حاجه بنستخدم فيها الكالكوليتر يبقى ما فيش اي مشاكل. معظم الناس بتحب تستخدم الكالكوليتر ليه؟ لانها بتسرع كل اللي عليك هتكتب علامه السكوير روت وبعدين بتكتب 17 سكويرد، مفيش مشكلة. ماينس على طول عندي هنا 8 سكويرد، يبقى أنا بستخدم الصور الأساسية عندي وبعدين بضغط ايكولز، طبعا طلعت لي ايكولز 15. يبقى كل اللي عليك هنا إنك هتقول له على طول ال ZY is equal to أو ال YZ is equal to عندي 15 سنتيمترز، يبقى أنا هكتب عليه 15 سنتيمترز وابتدي أشتغل على هذا الأساس. طيب انا عندي ساين اكس كوساين اكس تان اكس، يبقى هو بيتكلم على الاكس الاول. طيب عشان اجيب ساين اكس، الساين از ايكوال تو اوبوزيت اوفر هايبوتنيوس. مين اللي قصاد الاكس؟ 15. مين الهايبوتنيوس؟ 17، ده ثابت، يبقى 15 اوفر 17 اروح كاتب 15 اوفر 17. طبعا الموضوع سهل خالص. كوساين اكس هروح على الاكس، الكوساين ادجيسنت اوفر هايبوتنيوس. طب الادجيسنت اكس اللي جنب الاكس مين؟ 8. طب الهايبوتنيوس كام؟ 17، يبقى is equal to 8 over 17. طيب بالنسبة للتان، التان ما فيهاش هايبوتنيوس، يبقى opposite over adjacent، يبقى 15 over 8، يبقى أنا هكتب هنا على طول 15 over 8. وطبعا كلهم in the simplest form، مفيش common factors between them. هروح على زي، الوضع هيتغير ولكن المسميات ثابتة. هروح على الزي، بيسأل على ساين زي. طب الساين معناها ايه؟
معناها opposite over hypotenuse، وده الوضع اللي كل الناس بتحبه. الopposite 8 والhypotenuse 17، يبقى انا هكتب هنا 8 over 17. كوساين زي الادجيسنت اوفر hypotenuse، يبقى 15 over 17. الموضوع سهل وبسيط. تان زي، طب التان is equal to opposite over adjacent، يبقى 8 over 15. يبقى انا هكتب هنا 8 over 15. يبقى انا جبت كده الترايجنومتريك ريشيوز، خد بالك اسمها كده، بالنسبه للانجل اكس وبالنسبه للانجل زي. بالنسبه للانجل اكس والانجل زي دول الاثنين acute angles، خد بالك دول acute angles in right angled triangle. الاكزامبل اللي بعده معايا هو طلب واحد بس. طبعا مديني دي ب 3 سنتيمتر ودي 5 سنتيمتر، كلنا حافظين دي هتبقى 4 سنتيمتر، وعرفنا بتيجي ازاي باستخدام البيثاغورس ثيرم. طبعا هو بيقول لي هات ساين سي تايمز كوساين سي. ساين سي يبقى عيني على السي، ساين is equal to opposite over hypotenuse، يبقى انا هكتب 3 over 5، وبعدين هكتب تايمز ليه؟ لان هو كاتب لي هنا تايمز، وبعدين كوساين سي عيني برضو على السي. طب الكوساين is equal to adjacent over hypotenuse، يبقى انا هكتبها كده 4 over 5. طيب هل في simplify؟ مفيش simplify، يبقى 3 times 4 is equal to 12، 5 times 5 is equal to 25، يبقى انا جبت الفاليو is equal to 12 over 25. بنوه على حاجة مهمة جدا بيسألني فيها دايما، ده اسمه ايه؟ ده اسمه expression، اسمه expression. هو عايز ال value of this expression. عشان تجيب ال value of this expression لازم تجزأ ال expression ده. عندك حتتين، حتة بساين سي وحتة التانية بكوساين سي. يبقى خد بالك انه ممكن يسألك يجيب لك expression، عشان تجيب ال value of the expression لازم تستخدم الحاجات الصغيرة اللي احنا قلنا عليها. next example مهم جدا، بيقول لي in the opposite figure. طبعا هو راسم right angled triangle at B ومسميه ABC، ومديني الريشيو دي بي سي اوفر اي سي، بي سي اوفر اي سي، وبيقول لي از ايكوال تو كوساين وات. طيب تعال نشوف البي سي اوفر اي سي بالنسبه للتو انجلز اللي هما اكيوت. انا عندي الاكيوت انجل ايه، يعني انا هتكلم بالنسبه لايه الاول. طيب انا لما اخد البي سي اوفر اي سي، بي سي اوفر اي سي بالنسبه للانجل ايه، هتلاقي ده opposite over hypotenuse، يبقى هيديك على طول ساين A. سهلة جدا. طب بس أنا عندي هنا كوساين، يبقى أنا لازم أروح لحاجة تانية. طيب BC over AC بالنسبة للأنجل C، يبقى BC over AC. طيب هتلاقي ده adjacent بالنسبة للسي، وده hypotenuse، يبقى adjacent over hypotenuse هيديني على طول كوساين C. طب هو كاتب بيقول لي كوساين وات؟ كوساين سي، يبقى اللي ناقص بس هو لتر سي. مهمة جدا وبتيجي كتير في الاختبارات. next exercise ده من كتاب المدرسة، واكسرسايز مباشر بيفكرك بموضوع الساين والكوساين والتان بالنسبة للأكيوت انجلز. طبعا دي ب 3 سنتيمتر ودي 4 سنتيمتر. ازاي تجيب الاكس واي اللي هنا الهايبوتنيوز؟ ليه؟ لأن هو opposite لرايت انجل. كل الحكاية انك هتعمل سكويرنج وبعدين ادنج وبعدين تاخد سكوير روت. يبقى انا هقول الاكس واي is equal to سكويرنج لل 4 يبقى 16، سكويرنج لل 3 تبقى 9. يبقى هتاخد السكوير روت بالمرة، يبقى هقول الاكس واي is equal to the square root of what of 25. يبقى خد بالك ان الاكس واي هيطلع لك عندك equals 5 سنتيمتر. بعد ما تطلع الاكس واي 5 سنتيمتر هكتب هنا 5 سنتيمتر. بعد كده ابدا اجيب الساين اكس والكوساين اكس والتان اكس. الساين اكس عينك على اكس is equal to opposite over hypotenuse، يبقى 3 over 5. ساين اكس is equal to adjacent over hypotenuse، يبقى على طول 4 over 5. بالنسبة للتان opposite over adjacent، يعني 3 over 4. تعال نجيب بقى بالنسبة للواي. بالنسبة للساين برضو opposite over hypotenuse، يبقى 4 over 5. بالنسبة للكوساين y يبقى adjacent over hypotenuse، الادجيسنت عندي 3 والhypotenuse 5، يبقى 3 over 5. بالنسبة للتان y opposite over adjacent، يبقى 4 over 3، 4 over 3. نلاحظ حاجة مهمة هنا جدا،
احنا ما قلناهاش في الشرح ولكن هنستخدمها ان شاء الله المرة الجاية، ان sin x is equal to 3 over 5 وكوساين y is equal to 3 over 5. يبقى لو انت عندك ال x وال y وسألتك ال relation between them هتقول لي دول two complementary angles. complementary angles يعني ايه؟ خدناهم في اول حصة. their sum is equal to 90 degrees. طبعا ال x plus ال y ب 90 degrees. ليه؟ لان انا عندي z ب 90 degrees والانجل sum equals 180. يبقى على طول ال x وال y الاثنين مع بعض their sum is equal to 90 degrees. وبالتالي نقدر نستنتج ان ال x وال y دول two complementary angles. لأي two complementary angles بتلاقي sin x is equal to الكوساين y. يعني ال x وال y الاثنين complementary وبالتالي نقدر نقول ان الساين equals الكوساين. الساين لأي واحدة is equal الكوساين. كذلك الكوساين equals الساين، يعني دي هي دي. بالنسبة بقى للتان هتلاقي بيديك الأوبزيت أو سوري الريسيبريكال. الريسيبريكال اللي هو إيه؟ المقلوب. يعني دي ب 3 over 4 وبالتالي دي هتبقى 4 over 3. يبقى ممكن نقول إن tan x is equal to 1 over tan y. 1 over tan y. يبقى الاتنين مقلوبين لبعض. آخر exercise معانا النهاردة بيقول لي XYZ is right angle triangle at Z. يعني right angle triangle at Z. هو بيقول لي ال XZ equals 7 سنتيمتر. يبقى أنا هكتب هنا 7 سنتيمتر. وال XY equals 25. يبقى هو هنا اداني على طول الهايبوتنيوس. أنا عايز أجيب ال ZY. لما تجيب ال ZY باستخدام البيثاغوران ثيرم هتطلع لك ب 24 سنتيمتر. مفيش مشكلة. حافظها استخدمها على طول. الاكسبريشن الاولاني انك انت عايز تجيب الفاليو بتاعه tan x plus or times سوري هو كاتب times tan y. انا اقول له tan y. tan x يبقى انا عيني على x. التان is equal to opposite over adjacent. يبقى 24 over 7. يبقى انا هكتب هنا 24 over 7 times tan y. عيني على ال y برضو opposite over adjacent. يبقى 7 over 24. هتلاقي ده طبعا احنا قلنا قبل كده في الاكزامبل اللي فات ان الاكس والواي الاثنين دول هتلاقيهم two complementary angles وبالتالي بالنسبه للتاني هتلاقيها reciprocal. ولذلك لما تيجي تضرب any fraction times its reciprocal is equal to على طول 1. يبقى دي ممكن اصلا تستنتجها من غير اي حاجه وخد بالك بتتسأل فيها في تشوز كتير. نمبر 2 بيقول لي sin squared x plus sin squared y. برضو دي ان شاء الله هتدرسها في اولى ثانوي. sin x هجيب الساين x الاول بعدين اعمل لها squaring. الاكس اهي opposite over hypotenuse يبقى 24 over 25. خد بالك هتعمل لها squaring plus sin y عيني على الواي يبقى opposite over hypotenuse يبقى 7 over 25 واعمل لها squaring برضه. لما تعمل squaring دي over 25 هتديك 500. انا مش فاكر النمبر بالظبط وبالتالي انا هبدأ اشوف الكالكوليتر معايا اللي هي 24 squared اللي هي 24 times 24. 24 squared is equal to what؟ طبعا في ناس كتير حافظاها على فكرة 576. يبقى انا هقول كده 576 over طبعا كلنا عارفين 25 squared is equal to 625 plus 7 squared is equal to 49 over the same اللي هو 625. هتلاقي اصلا 576 plus 49 is equal to 625 over the same 625. طبعا any number divided by itself is equal to 1. يبقى الانسر عندك is equal to 1. يبقى الاكسبريشن الاولاني equals 1 والاكسبريشن الثاني برضو equals 1 من المسائل اللي بتتكرر كتير في الاختبارات. لما تكبر ان شاء الله هتاخد ريليشن مهمه ان sin squared x plus sin squared sin squared x plus cosine squared x. على طول هتلاقي sin squared x plus cosine squared x برضو is equal to 1. برضو ريليشن مهمة أو ابلكيشن إن شاء الله هتدرسها في أولى ثانوي. بكده يبقى احنا انتهينا من الدرس الأول أو الحصة الأولى
من الترايجنومتريك ريشيوز. ما تنساش في حصة تانية مهمة جدا هنستخدم فيها الكونسبتس اللي احنا قلناها الحصة دي. ما تنساش تعمل لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناة عشان نكمل شرح ماث تالتة اعدادي.